السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم فيديو جديد، وصفة جديدة حبيبات قلبي. كيما راكم تشوفوا les tartes لسهرات رمضان، ان شاء الله يا ربي لحيانا ربي. هنايا ندخلوا مباشرة ونقولوا بسم الله ونصلوا على رسول الله. عندي les fonds de tarte كيما راكم تشوفوا، درتهم معكم، كانوا في المجمد وجبتهم، اني نواسيهم في البلاتو تاعي. البنات اللي دخلوا قناتي اول مرة نقول لكم مرحبا بكم، نورتوني، نورتوا قناتي، ربي ينوركم. اللي مازال ما ابوناوش ابونيو، اللي مازال ما داروش ال j'aime جمجموا لي حبيباتي وديروا لي partage فضلا وليس امرا، ربي يحفظكم ويستركم. عندي super crème يا البنات، كيما راكم تشوفوا ذوق الليمون citron. Voilà، نفتح la boîte تاعي ودوك تشوفوا كيفاش نعمروا les fonds de tarte تاعنا، نتحصلوا على les tartes ولا اروع، بنه، هشاشه، الخفه، ما نحكيش، قد ما نحكي عليهم قليل. ونزيد نقول لكم يا البنات، super crème هدايا كاين في ال fraise، كاين في التشينا، كاين في ال citron، كاين في الكراميل، كاين واش تحبي. Mais بصح في les tartes هكذايا كيما راكم تشوفوا، كي تفتحيها خلطيها، ما تستعملي la poche، ما تستعملي والو، تلقايه شايد روحو وانتي بالمغرفه خلطي شوية هكذا، ومن بعد كل حبه حطي لها مغرفه تكون معمره كيما راكم تشوفوا هكذا حبيباتي. الكريمة هذه تعطيكم واحد الخفة، واحد البنه. انا نخدم فيهم وريحه القارص طالعه ما شاء الله. لعشاق الليمون البنات، عليكم غير على super crème، اشروه وخدموا به لسهرات رمضان لا حيانا ربي. هكذا حبيباتي. واللي حابة تنوع دير قارص وتشينا وال fraise، ما عليها غير تشري هذه la boîte. هذو يا البنات دير 18 mille، كي تشري ثلاثة من كل نوع من كل لون تنوعي، وحتى ديكور يا البنات يجيكم شباب. كي ديري زوج fraise، زوج قارص، زوج تشينا، ولا اروع. هكذا حبيبتي، كي تعمريهم كامل حاولي كيفاش تسقميهم، ترفدي الحبة كيما راكي تشوفي، مشيها شوية باش super crème تاعي يتكسل. هكذا حبيباتي، voilà كيما راكم تشوفوا. دوكا نروحوا للتزيين يا البنات. التزيين لكم الاختيار، اللي حابة دير la chantilly دير les rosaces تاع la chantilly من الفوق، اللي حابة دير tranche قارص دير tranche قارص، اللي حابة دير la meringue تطلع البياض البيض مع شوية sucre glace ودير des petites rosaces ومن بعد تحرقهم بال chalumeau تاني تجي شابه. انا هنا عندي حبيبات fraise، راح ندير ديكور خفيف ظريف كيما راكم تشوفوا حبيباتي. هكذا قطع les fraises توعي شرائح طوال هكايا، ونسقم ونحطهم عفوا في الحبات تاع les tartes، ويعطينا منظر شباب، citron والقارص، ال citron عفوا وال fraise، يعطينا اللون شباب. دوكا كيما راكم تشوفوا هذه هي النتيجة اللي تحصلت عليها، واللي يحب يزينها اكثر يزينها. هكذا حبيباتي، انا هنا واش عندي؟ شوفوا الذوق والبنه والشابه، ما عندي ما نحكي حبيبات قلبي. دوك انايا الوريقات هذوك اللي نحيتهم في la fraise نروح ندير بيهم ديكور، من كل حبه نحط لها شوية من هذوك الوريقات الخضوره باش نتحصل على ديكور شباب. هكذا خياتي، les tartes ولا اروع، لمناسباتكم، لافراحكم، لاعراسكم، تقدروا تقدموهم مع غازوز، مع les jus، في كل المناسبات. كي رانا على ابواب شهر رمضان المعظم قلت نديرهم معكم توجدوهم في سهرات رمضان يا حبيباتي. دوك تشوفوا كيفاش شبحتهم بهذوك الوريقات تاع les fraises. حاولي كيفاش تعبزي تدخليهم، وتقدري تاني ديري شوية من هذاك super crème فوق les fruits هذوك باش ما يكحلولكش. هكذا كي نزيد لهم الوراقي يزيدوا يبانوا شابين اكثر واكثر. حبيبتي جمجمولي فضلا وليس امرا، ال partage ثم ال partage، ربي يحفظكم يستركم، فرحوني ربي يفرحكم، ديروا لي ال partage ليصل اكبر عدد من المشاهده. شوفوا البنات، كي زدت لهم هذوك الوريقات جاو ولا اروع. ديروا لي j'aime، نتلاقاو في ساعة الخير، هناك المزيد من الوصفات.